السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aujourd'hui, on est le 9 février 2014. Et puis, je voulais faire une vidéo pour répondre à une personne pour laquelle j'ai beaucoup de respect, que je considère comme étant un deuxième père, عمي منال حيدر، منال حيدر كمال، منال الله حيدر كمال. و par la même occasion, je voulais faire un appel. Sérieusement, يعني, une question m'inquiète plus que tout avec ce sort de notre cher pays qui se trouve maintenant entre la bonne ou la mauvaise volonté de deux personnes. Deux personnes qui, eux, sont en train de jouer notre avenir comme s'ils jouaient au poker. Et ces deux personnes ne sont autres que Bouteflika ou l'image de Bouteflika et celui qui se cache derrière cette image. Je vous laisse le soin de choisir parmi une multitude de gens pour qui cette image est vraiment يعني une aubaine. Et entre le fameux Mohamed Medine, en l'occurrence Toufik, où on est en train d'attendre à ce qu'il fasse preuve d'une forme de sagesse, soi-disant peut-être bien une forme d'entente qui va enfin nous montrer un semblant d'horizon. Et moi, dans tout ça, sincèrement, والله العظيم, je me pose une question. Aujourd'hui, ça m'a tellement creusé l'esprit. Et c'est par l'occasion, dit, c'est une forme d'appel. Je me dis, وين راهم المجاهدين؟ مجاهدين الحق. ما رانيش نهضر على اللي عندهم الكارطة تاع المجاهدين، مانيش نهضر على الناس اللي بالنسبة لهم الجهاد في سبيل الله لتحرير الوطن، وطن كيما الجزائر، يعني beaucoup plus تصريح تاع قهوة ولا تصريح تاع طاكسي ولا منحة تاع مجاهد. Non، خلينا نهضر على الناس اللي عاشروا الرجال، عاشروا فحولة، عاشروا السي الحواس وبودغن وعميروش وبن بولعيد والعربي بن مهيدي ووعدوهم وتمشاو على الوعد هذاك. وين راهم هادو؟ وين راهم هادو؟ علاش هاد السكات؟ ما راكوش تشوفوا باللي راهم دايين البلاد للتهلكه، راهم دايين البلاد للانفجار؟ يعني نتوما اللي بذلتوا الغالي والرخيص، الغالي والنفيس في سبيل هذا الوطن، ما عندكمش كلمة تقولوها. وراهم ولاد الشهداء، شهداء الحق، ماشي شهداء الكرتون، ماشي الشهداء، ماشي ولاد، ماشي خاطر شهداء الكرتون ما كانش كاين شهداء حقيقة، ولكن ولادهم نظن باللي خانوا la mémoire، خانوا la mémoire تاع بواتهم اللي بذلوا الغالي والنفيس باش تحرر هذا الوطن، واللي في حقيقة الأمر وكأنهم سلموه لهم أمانة، أمانة، وسلموها لهم بأرواحهم، يعني ما مدوا رواحهم باش تتسلم هذه الأمانة. Vous n'avez rien à dire. Tout ce que vous trouvez à dire, c'est un président تاع l'association des fils de شهداء qui demande عهدة رابعة. C'est tout ce que vaut ce pays pour vous. Des avantages, même si الناس راها داية للهاوية. Des privilèges, même si des millions من الشعب الجزائري راهم عايشين في حالة مزرية. هذه هي. C'est pour ça que vos parents sont morts. C'est pour ça que سقاو هاد الأرض هذه بدمهم باش يجيو هاد الحركة يشريكم شوية نتاع المزايا وتوليو تجريو موراهم تنقبوا كي الدجاج. هذا ما سويتو. وراهم حرار البلاد ما بقاوش، ما كانش اللي ولا دروك. On est obligé de je sais pas qu'est-ce que je ne sais même pas qu'est-ce qu'on doit faire. والله ما على بالي qu'est-ce qu'on doit faire, qu'est-ce qu'on doit faire. Quoi? Crier haut et fort, on l'a fait. مانيش عارف انا, protester, dénoncer, contester, ça ne sert à rien, alors que نتوما عندكم صيت اكثر من اي انسان اخر. التضحيات كاع اللي قمتوا بها هذا وين وصلتنا en 2014 باش يوليو يجيو ناس اللي ناموا رواحهم بلي غاديين يوليو رؤساء, يطمعوا في رئاسة الجمهورية. ناس اللي باغيين بوتفليقة حيا أو ميتا, ناس اللي ما يفرقوش ما بين البطاطا لا تسوى 7 ملايين ولا 5 ملايين, ناس اللي ça y est ولاو دروك يعني علنا يشوفوا فيها خبزة التقسم, حتى ولو كان هذا على حساب عرض الشعب الجزائري, على حساب تاريخ الشعب الجزائري، على حساب شخصية الشعب الجزائري، كلشي. وراهم هاد الناس اللي مدوا الغالي والنفيس باش يجي ياسف سعدي اللي tout le monde sait qu'est-ce qu'il représente, ce bonhomme, يكتب التاريخ كما بغاة هو ويلطخ في ناس عف واشرف من لسانه. وين راهم هاد الناس؟ ما بقاوش، ولا رصيد التضحية كمل. إلى متى؟ ما كانش. يعني احنا كبرنا على كلمة يقول لك إلا غاب الكبير غاب التدبير. بصمتكم هذا وش راكو ديروا؟ لهذه الدرجة انتم اللي خرجتوا قوة عاتية كانوا يسموها فرنسا، واللي الناس كانت تشاهد بها، وبإيمانكم الراسخ ما توانيتوش. تجيو دروك قدام عصبة نتاع منافقين، نتاع خيان، نتاع قتالين، نتاع سراق. جاكم السكات، راكو تشوفوا فيها تلهب، وراهم داينها للهاوية. الهدف تاعهم الوحيد وهو انه تعاود تشعل من جديد، ويعاود من جديد يعيشوا الشعب الجزائري في القهر وفي الظلم وفي الخوف وفي الجزع، غير باش يقعدوا هما، غير باش المصالح نتاعهم تقعد، غير باش المصالح نتاع سيادهم تقعد، غير باش امتيازات نتاعهم تقعد، لا اكثر ولا اقل، حتى ولو كان هذا على حساب اجيال واجيال جايه. وراها مسؤوليتكم من كل هذا الشيء، وراها مسؤوليتكم من كل هذا الشيء. ما كافحتوا على التاريخ باش تردوا، باش تكلموا على الحقائق، باش الشباب هذا كاع يعرف الحقائق بأحق معنى الكلمة. شعب اللي ما عندهش تاريخ ما يقدرش يكون عنده مستقبل، من المستحيلات السبع. وانتم خليتوا التاريخ بيد من؟ بيد من خانوا التاريخ، بيد من خانوا تاريخ الجزائر، وخليتوا واقع الجزائر بيد نفس الخيان. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما عرفتش واش نقول. حقائق راها درك بدات تبرز للعيان، واللي بوتفليقه اللي جاب قانون الرحمة درك راه يعاقب الناس اللي دخلهم تحت قانون الرحمة، واللي في حقيقة الأمر هذا قانون الرحمة اللي كنا نحكوا عليه، قانون المصالحة والمطالحة والمكالحة الوطنية، نصر الظالم وحقر المظلوم. ودروك لخاطر المصالح افترقت، كل واحد راه ينهش في الاخر كي الكلب، كل واحد راه ينهش في الاخر كي الكلب. قبضوا جنرال وراهم دخلوه ماشي يحاكموه، ماشي حكيتو على قانون المصالحة الوطنية. سما لا حول ولا قوة إلا بالله. أين الحقائق في كل هذا؟ وقتها الشعب الجزائري يخرج من هذا، يخرج من هاد هذا الواقع المر اللي راكم محتمينها علينا؟ وقتاش يكون عندها امل في المستقبل، امل في البناء، امل في تحقيق احلام؟ وقتاش كفاءات الجزائر تبني بلادها بأحق معنى الكلمة، au lieu باش تمشي تبني بلدان واحد اخرين؟ وقتاش ما زلتوا عاد حاكمين؟ سما الثورة الجزائرية بالنسبة لكم مثلت قهوة وتصريح تاع طاكسي ومنحة. خلي ضمائركم تحاسبكم قبل ما يحاسبكم ربي عز وجل. نداء لمن بقي فيه ضمير حي. أما اللي باع ضميره حسبنا الله ونعم الوكيل. هذا هو، والسلام عليكم.